السلام عليكم، عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير. قاعدة النهاردة بسيطة جدا بس محتاجة منك تركيز وانك تفهمها. لو فهمتها كل حاجة فيها سهلة. قاعدة النهاردة اسمها الأسماء الخمسة. الأسماء ايه؟ الخمسة. خمس أسماء لهم قاعدة لوحديهم في الإعراب. ايه هما بقى الخمس أسماء؟ أب، أخ، حمو، وفو، وذو. الخمس أسماء دول قاعدتهم بتكون واحدة في الإعراب. طبعا الإعراب عندي ثلاث حالات: يا إما الرفع، يا إما النصب، يا إما الجر. يا إما رفع، يا إما نصب، يا إما إيه؟ جر. في الرفع من أب لحد فوق بزود واو كاف. طب حمو وفوق فيهم كاف يا أستاذ، فيهم واو يا أستاذ؟ بزود الكاف بس. أبوك، أخوك، حموك، فوك، وزو بتبقى زي ما هي. الوحيدة اللي بتبقى زي ما هي. يبقى في الرفع بزود واو وكاف، ويبقى مرفوعين بإيه؟ بالواو، مرفوعين بالواو. في النصب بزود ألف وكاف، يبقى أباك، أخاك، يلا قول معايا، حماك، فاك، زو بتبقى ذا. يبقى في النصب بزود ألف وكاف، وبيبقوا منصوبين بالألف. في الجار بزود ياء وكاف، يلا قول معايا كده: أبيك، برافو عليك، أخيك، حميك، فيك، وذو بتبقى إيه؟ ذي. يبقى في الجر بزود ياء وكاف، ومجرورين بالياء. يبقى الأسماء الخمسة بيرفعوا بالواو، يتنصبوا بالألف، ويجروا بالياء. طب في الرفع بزود واو وكاف، في النصب بزود ألف وكاف، في الجر بزود ياء وكاف. طب ركز معايا كده، عايزك في التعليقات وأنا هرد عليك بنفسي إنك تكتب لي كلمة من الأسماء الخمسة دي، وإما تكون مرفوعة بالواو، يا إما منصوبة بالألف، يا إما مجرورة بالياء، وأنا هرد عليك في الكومنتات. ما تنساش تعمل اشتراك، اللينك بتاع القناة أنا سايبه لك في أول تعليق. وأنت بتتفرج برضو إيه، اعمل لايك، اعمل شير علشان غيرك يستفيد، وما تنساش تفعل الجرس. مع السلامة يا بطل.